اليوم فما لمة مزيانة وتكريم خاص ب les trois médaillés وبالبطل العالم نتاع l'athlétisme. الحمد لله، و c'est un honneur باش نشرفوا تونس. اي حاجة باهيه، حاجة باهيه برشا، و déjà فرحانين برشا انه فما توا سوتيان كبير قاعد يصير وفما mouvement قاعد يصير ل les athlètes في تونس، وحتى يعني من الشعب التونسي برشا، يعني حتى في partout honnêtement وين نمشيو. donc c'est très honorable باش نجمنا يعني نتشرفوا تونس بالدرجة هذه.